مرحبا البنات، كي راكم دايرين؟ كيف صبحتوا؟ راكم غاية؟ نقولوا الحمد لله بك يا ربي. شوفوا النهار تاع اليوم البنات، الزوج تاعي جاب لي هذه طوماطيس، غادي نخدم معاكم طماطم مصبره كما تاع العلب اللي تتباع برا ان شاء الله بربي. كما راكم تشوفوا جاب لي هنايا كاجو راه رخيص، جابه لي ب 60,000 كاجو، وتعلاه ما نديرهاش انايا la sauce طوماطيس تاع les sauces، تخدمي بها بيتزا، تخدمي بها، تعاوني بها طوماطيس تاع côté، تعاوني، راكم فاهمين. هنايا شوفوا راني نقيت فيها كما كنت جابها لي بها بالتراب تاعها، وراني نقيت فيها، ها هي معاكم. شوفوا هنايا لقد تنقوها مليح مليح. وهنايا كما راكم تشوفوا الشيلات، هنايا عندي هنايا هاي la طوماطيس تاعي، جبت هنايا ال bol فيه الماء. هنا غادي ندير كيما غسلتها ونقيتها قدامكم، غادي نحل الحبة كيما هكا نقسمهم كما راكم تشوفوا. هنايا شوفوا هذه الطوماطيس اللي غادي نديرها انايا، تجي علامة وتجي ما شاء الله. شوفوا هنايا نقلع هذه ما نخليهاش. شوفوا هنا هذه الزريعه كما راكم تشوفوا هنايا، شوفوا هنايا اللي قليل الزريعه هذه ما نخليهاش، واللي نخويها من داك الماء باش نديرها هنايا قدامكم. نعاود ثاني كيف كيف، ها هي لا نقيها مليح ونقطرها كيما هكا. هنا شوفوا ها شوفوا معايا راني ندير الزريعه، راني نقلع فيها كاع باش ما كي نجي نطيبها ما تغبنيش، كي نبغي نطحن ما تغبنيش، عشان مانيش باغية من بعديها نصفيها هذه الزريعه، نصفيها هذا الطوماطيس. غادي نطحن ونطيب. دوك تشوفوا الخطوات تاعي كي غادي ندير. ها هي معاكم، نستمر بهذه الطريقة حتى نكملها. نقلع هادو الثاني ما نخليهمش، هذه الثاني اللي تكون خضرة هنايا ثاني نقلعها كيف كيف. ها هي معاكم، غادي هنايا غادي كاع نكملها كيما هكا بهذه الطريقة، نقيها. دوك نعاود نولي معاكم ثاني باش نديرها في القدرة ونوريها لكم كيفاش نطيبها. ها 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 شوف، ها حبه الزريعه انا ما نخليهاش، وهذا هنايا ديك العصير فوقانيه ثاني كي نقلعها ما نخليهاش. ها هي معاكم هنا، ها ها هي معاكم. شوفوا ها كما راكم تشوفوا لك هي واضحة معاكم في الصورة. ها هي الزريعه تاعها ثاني ما نخليهاش. هنايا نستمر بهذه الطريقة وغادي نقيها كاع ونقطعها كيما هكا كيما راكم تشوفوا هنا، نقطعها عشوائيا باش تطيب معايا بالخف. وغادي نعاود نولي معاكم نوريكم كيفاش كي نديرها في القدرة تاعي. كيما راكم تشوفوا الشيلات، ها هي الطوماطيس تاعي كيما راكم تشوفوا هنايا، راني درتها في القدرة تاعي، قطرة تاع ما درتهاش معاها. هنا غادي نخليها تطيب ونقص النار عليها كيما راكم تشوفوا هنايا. ها هي النار غادي نقصها شوية باش ما تنحرقش معايا، ونخليها تطيب في خاطرها مده قريب ساعة. مور ساعة غادي نعاود نولي معاكم ونشوفوا الخطوات التالية. كيما راكم تشوفوا هنايا الشيلات، هذه هي الطوماطيس تاعي طابت لي مليح ونشفت لي شوية من الماء. غادي نوري لكم هنايا، شوفوا انا غادي نحط هنايا mixeur تاعي، ها هي هنا طابت لي غاية الغاية، وخليت فيها شوية تاع ماء باش نميكسيها. هنا شنو غادي ندير، غادي نميكسيها معاكم، نطحنها كاع. ها هي كما راكم تشوفوا هنا راني طحنتها كاع وعاودت رجعتها على النار، نخليها حتى تنشف من الماء تاعها مليح، ونبدا نخلط كل جوج دقائق، نخلط كل جوج دقائق نخلط باش ما تلصقنيش من تحت، ونعاود نولي معاكم. كما راكم تشوفوا الشيلات راني درتها هنايا، راني نحرك قلت لكم كل جوج دقائق، راني قريبه نطفي عليها. شوفوا هنايا بدات تقال عندي كما راكم تشوفوا هنا. هنايا نقصوا لها الغاز وطيبوها مليح مليح. ها هي لها راكم تشوفوا غاية الغاية. راهي تكتك معايا وراني نطيب فيها مليح. دوك هنا شنو غادي ندير، غادي نزيد لها الملح وشوية تاع السكر وشوية تاع الزيت، اختيار تبغوا ديروهم ديروهم، ما تبغوش ديروهم خلوهم على الطبيعة تاعهم. كيما راكم تشوفوا هنايا عندي الملح نزيدها هنا، ونكثرش بزاف في الملح ونبدا نخلط. شوفوا هنايا كي تبقبق معايا، وهنايا الدنيا راهي معمرتها لي بالطوماطيس، ما خلاتلي لا الغاز لا والو. بصح ما عرفتش دوك نروح نعاود نزيد نقي. بارطاجوا معايا هذا الفيديو باش يوصل للجميع، وانا القناة تاعي اللي راني نديرها للمبتدئات والقلاليل باش يتعلموا، والقناة تاعي ماشي تاع كما نقولوا وصفات بسيطة جدا جدا. نحتاج منكم الدعم و les j'aime. ان شاء الله خواتاتي في ميزان الحسنات. كما راكم تشوفوا هنايا راني نخلط ونعاود، نخلط ونعاود. وانا القناة تاعي هنايا راهي ضعيفة بزاف، ماهيش متفاعله، ما على باليش علاش، و pourtant راني عادة كي راني نتعب وكل شيء، والله لا راني نتعب حتى في التصوير في كل شيء، وراني نمد اللي عندي اللي نعرفه انا راني نمده. كما راكم تشوفوا هنايا نخلط مليح مليح ونعاود باش ما تلصقش معايا التحته. دوك شوية ونعاود تاني نخلط، نقعد تاني 2 دقائق ونخلط، 2 دقائق ونخلط حتى لي توجد معايا. كما راكم تشوفوا خواتاتي، ها هي انا الطوماطيس تاعي جات كيما تاع برا مصبره، نصنعوها في ديالنا احسن من اللي نشروها من برا. اصلا واش تكون كاينه فيها المواد الحافظة وكل شيء، وهذه بدون مواد حافظه. ها هي انا هنايا اش ندير، هنايا جبت معايا البوقالات اللي عندك في الدار، انا كان هادو متواجدين معايا. قلت شوف هنا اش درت الماء غليان، عقمتهم في الماء غليان، خليتهم 5 دقائق يغلو، ومن بعدها طفيت عليهم وخليتهم ينشفوا وحدهم. فرقت درتهم كيما هكا وخليتهم وحدهم. هاهم راهم ناشفين، اللي قالهم يكونوا ما يكونش فيهم قطرة تاع ماء. هنا نبدا ندير البوقال تاعي، نبداه ونبدا نفرغ هكا كيما راكم تشوفوا. وهي مادام تكون شوية دافيه حامية كما راكم تشوفوا هنايا. ما عمرش بزاف. ها هنا القط الاول تاعي، نعاود ثاني نجيبو ثاني. ها هو هنا كما راكم تشوفوا هنا نعمر، واللي عندها تزيد تتعمر. ها نمسح هادو، ها هنايا نمسح هادو كاع الجواي هادو اللي منا. انا نقولوا باللي كثرة تاع ما تدخلش في هذه الطوماطيس، ونبلعهم على طبيعة الحال كما راكم تشوفوا هنايا. ها هم بينا وها هي الثانية ثاني بلعتهم هنايا. خلوهم برا قاعدة. هنايا هذه الوصفة تاعي اللي درتها انايا تشد لكم واحد 6 شهور ولا 7 شهور، ديروهم في الثلاجة عادي ما يخسروا ما والو. بصح النصيحة اللي غادي نعطيها لكم هنايا، ملي تجي ترفدوا الطوماطيس تاعكم اللي قلت ترفدوها بالمغرف، تكون ملي تبغيو ترفدوا بها تكون ماشي مشمخه بالماء، تكون ناشفة. الا هي كانت المغرفه مشمخه بالماء ودرتوها في الطوماطيس، راهي طوماطيس bye bye، راهي تخسر. سمعتوني الخواتات، هذه نصيحة من عندي ادوها. يلا هذه كما راكم تشوفوا نهار تاع اليوم، هذه هي طماطم تاعي المصبره، صنعوها في الدار وجربوها وردوا لي في ال commentaire، وما تنسوش خواتاتي ال j'aime والدعم تاعكم راهي ينفعني بالبزاف. تلقاو على خير في الفيديو اخر ان شاء الله.